بسم الله الرحمن الرحيم. نستكمل حلقات أمراض البيت أنيمالز. النهاردة هنتكلم على الكينل كاف في الكلاب. قبل ما نخش على المرض عايزين نعرف كلمة كينل جاية من إيه. What is a dog kennel؟ ما المقصود بكلمة كينل؟ كينل بالمعنى الضيق هو البوكس اللي بتحط فيه الكلاب أو القطط سواء في البيت أو المحلات، ولكن المعنى الأوسع والعام هو المكان اللي الناس بتترك القطط والكلاب بتاعتها للرعاية في وقت ما هم بيكونوا away نتيجة سفر أو خارج البلاد. يبقى البيت kennels are accommodations زي الهوتيل كده for housing dogs with specific أو specified time levels، الأوقات معينة مدة بيطلبها الأونر. جنرالي بتبقى موجودة في اللوكال شوبس والفيت كلينكس وأحيانا أيضا الهوتيلز اللي بتبقى معمولة لاستضافة الكلاب والقطط. بقى على المرض الكينل كاف، أيضا يسمى هذا المرض canine infectious respiratory disease، وهو highly contagious respiratory disease in dogs، ولكن مش exclusive للدوجز بس، وأحيانا هنقول الكائنات أو الأنيمالز الأخرى. It is not a serious disease، معظمه بيبقى self-limiting without treatment. It is not restricted to the dogs. في a variety of other species بيصابوا بsimilar disease زي البيجز والكاتس والرودنتس. في الحقيقة كينل كاف هو عبارة عن multiple etiological causes، يعني في العديد من الاتيولوجي، أهمهم طبعا البكتيريا بورتديلا برونكي سيبتيكا والكاناين بارا انفلونزا فيروس والكاناين ادينو فيروس والكاناين انفلونزا وليس لايكلي كاناين ديستمبر فيروس. ولكن البورتديلا برونكي سيبتيكا هي تعتبر البرايمري باثوجين، يعني هي اللي بتبدأ المرض وممكن يجي لها secondary invator أو causative agent، خصوصا في الكلاب اللي أقل من 6 شهور في العمر. بالنسبة للتاكسونومي في بورتديلا برونكي سيبتيكا دي تبع فايلم سودو دومونودوتا بيتا بروتيو بكتيريا اوكلاس اوردر بورخاردياليس، تبع في بكتيريا اسمها بورخورديا ملياي اللي بتعمل جلاندرز في الاكواينز، فاميلي الكاليجينيسي، جينس بورديتيلا. البورديتيلا ديت في نوع منها اسمها بورديتيلا بيرتوزيس اللي بتسبب ويبنج كف في الأطفال السؤال الديكي. السبيشيز بورتديلا برونكي سيبتيكا. الجنرال كاركترز اوف بورتديلا برونكي سيبتيكا هي جرام نيجاتيف شورت رودز أو أحيانا بتبقى كوكو باسيلاي، ايروبيك لأن هي بتصيب الجهاز التنفسي زيها زي تي بي مرض السل، موتايل نون سبور فورمينج، اوكسيديز وكاتاليز ويوريز بوزيتيف. اي بكتيريا ايروبيك لازم تبقى اوكسيديز وكاتاليز بوزيتيف. الكلينيكال ساينس اوف كيلين كاف ان دوجز، من اسم المرض كينل كاف يبقى الموست بريدومينانت سيمتومز هنا او كلينيكال ساينس هي الكاف. بيبقى سترونج دراي كاف ريزمبل للجوز هونج ساوند، يعني بتبقى بتزمر او بتصفر زي الوز، صوت الوز كده وهو بيقاقي زي ما بيقولوا. The cough is easy induced by gentle palpation of the larynx or trachea. لو عايز الحيوان اثناء الاكزامينيشن يطلع الكف دوت او تقدر تسمعه، just تعمل gentle palpation على اللارynx الحنجرة او التراكية. راني نوز، ودي من الحاجات المهمة، والراني نوز ده بيبقى ووتري نيزل ديشتشارج، واحيانا لو في كومبليكيشن بيبقى بيورنانت نيزل ديشتشارج في صديد. سنيزنج عطس، ليزارجري الخمول، لوس اوف ابيتايت اند لو فيفر. يبقى المين سيمتومز هنا الكف وطبيعته والرانينج نوز
او راني نوز. الدايجرام ده بيوضح الكلام احنا قلناه في اللي هي الساينس اوف كينيال كاف، سلايد فيفر، كرونيك هاي بيتشي هونكينج كاف اللي احنا قلنا زي بتاعت الوز كده، صوت بتزمر يعني. نيزل اور اي ديسشارج، يبقى هنا في الاي كمان مع النيز، واللوس اوف ابيتايت، يعني معظم الاعراض اللي بتشابه الامراض التنفسيه. ننتقل بعد كده diagnosis of kennel cough in dogs. طبعا اي مرض فيه بيت انيمال مهم جدا الهيستوري والكلينيكال ساينس. هو بيقول لك هنا معظم الاطباء بيشخصوا المرض من خلال الكلينيكال ساينس، خصوصا القف وطبيعتها. الهيستوري اوف ريسنت اكسبوجر تو اذر دوجز، احنا قلنا كلمه كينل جايه من المكان اللي بيتحط فيه الحيوانات temporary نتيجة سفر أصحابها، فبالتالي إذا كنت أنت وديت الكلب بتاعك إلى مكان هوست هاوس وبعد كده جاله، بتوقع إنه إيه كهيستوري يعني. أحيانا لو في كومبليكيشن في المرض، أحيانا بنعمل ثوراسيك راديوجراف، تعمل اكس راي على منطقة الشيست عشان تشوف هل الموضوع أبر اسبيراتي فقط ولا تطور إلى نمونيا. النقطة الثالثة نيزو فارنجيال أو تراكيال سواب، دي بتتاخد بصفة عامة للمعمل يتعمل لها PCR. معروفة الأمراض الفيروسية والبكتيرية اللي بتصيب الكلاب، فبالتالي أنت بتاخد السواب ديت عشان تعمل detection لتيولوجيكال agent. الكونكلوجن there are no laboratory tests to specifically confirm kennel cough. مفيش اختبار محدد معملي تتوجه بيه لتشخيص الكينل كاف كجزء، لكن انت بتودي السواب وبيعمل تشيك للعديد من مسببات الامراض التنفسيه في الكلاب. اخر حاجه وهو العلاج في كينل كاف. احنا قلنا الكينل كاف بالطبيعه اللي هي مش كومبليكيتد، ده سيلف ليميتنج ولا يستدعى استخدام الانتيبيوتكس الا لو في بروجريس او كومبليكيشن زي نمونيا التهاب الرئوي. طيب لو انا هعالج، طبعا بيتم العلاج اورال دوز. واحد من هذه المضادات الحيويه، يا اما الاموكسيسيلين كلافيريك اسيد بجرعه 12 ل 25 مللي جرام لكل كيلو جرام لكل 12 ساعه، يعني مرتين في اليوم. ترايميثوبرين مع السلفا دراجز، دي الجرعه 15 ل 30 مللي جرام لكل كيلو جرام برضو كل 12 ساعه. او انوفلوكساسين 10 مللي جرام لكل كيلو جرام every 24 hours، جرعة 1 dose per day. عادة علاج الكينل كاف بياخد وقت من 7 أيام إلى 14 يوم.